الحمد لله، اليوم انا جد سعيد حيت بعد السطور ديالي الاول دوزت التجربة ديالي الاولى بخير على خير، الحمد لله. يعني احساس زوين يعني ملي كيجيوك المبيعات لل store ديالك، ولكن الاحساس زوين بزاف صراحة ملي كدير l'exit ديالك الاول، كتبيع ال store ديالك الاول، تما فين كتكون القضية زينة كما كنقولوا، الحمد لله. يعني تعلمنا شحال من حاجة يعني مع وسط العائلة ديال راس الخيط. انت وسط واحد العائلة اللي ما يمكنش توقف شي حاجه، يعني اي مشكل عندك كترجع لراس الخيط، عندك les forums، عندك كاين الشاط، كاين les meetings، يعني اي مشكل عندك كتمشي كيفكو معاك راس الخيط. يعني انت داخل لواحد المعركة اللي ما يمكنش تخسر فيها، انت رابح رابح. خصها تكون باغي تخدم وتكون عندك الارادة، داك السلاح اللي باقي راه عند راس الخيط، ما يمكنش تخسر وانت في يديك السلاح ديال راس الخيط. الحمد لله، يعني واحد التجربة اللي هي زوينة بزاف. يعني تصور انني دابا بعت ال store ديالي وجوج ديال les buyers عرضوا عليا باش انني نبقى نخدم ليهم les stores، ودابا انا وليت حاير مع من غادي نخدم، واش نخدم مع ال buyer الاول ولا الثاني. يعني الحمد لله تحلوا بيبان جداد ما كنتش كنتصور انهم غادي يتحلوا. الحمد لله الامور دابا راه امور دابا كلها زينة الحمد لله. وانا فخور جدا، فخور جدا بالانتماء ديالي لراس الخيط، العائلة اللي هي رائعة جدا، يعني ما اللي عاونتنا الحمد لله بزاف. يعني شكرا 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 لكم بزاف، يعني راكم كتساهموا في انقاذ واحد الجيل اللي من الضياع. تكون عندك واحد العقلية اللي هي مستقلة، يعني بعيدة على واحد المجتمع مثلا اللي مستعمر فكريا، فهمتي؟ كتكون خدام مع راسك à l'aise، يعني كلشي هو هذاك الحمد لله. يعني دابا راه شادين الطريق الحمد لله كما كنقولوا مع راس الخيط الحمد لله.